السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، مرحبا بكم وسهلا، وكنشكركم بزاف على اللايكات، ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل دار لايك يدعم القناة. ونبداو اليوم بسم الله ببرج الحوت. برج الحوت، برج الحوت عندك تحسن مزيان في هذه الفترة. غاد يكون عندك امور بزاف ايجابيه وعندك نصرة قويه. عندك واحد الموضوع داخل فيه الخير، عندك واحد المشاركه غادي تشاركوا فيها. عندك بلاش ما تدخل في الاجتماعات في هذه الفتره. كاين فيكم اللي مرض، خصك تكون مناعتك، تقوي مناعتك مزيان. اشرب بزاف الماء من مقويات ديال المناعة. خصك تمارس رياضات خفيفة مزيان فترة طويلة شوية. خصك تعزز من طاقتك العقلية والجسمانية والجسدية. كانوا شي ناس زعلانين منك بزاف، متقلقين منك بزاف. عندك واحد الموضوع خايف انك تخسر فيه، ولكن ان شاء الله غادي تنجح فيه باذن الله. الموضوع اللي كتفكر فيه غادي ان شاء الله تنجح فيه، وغادي كتبعد منك المشاكل ما كديهاش في الناس مزيان. انت واحد الانسان واثق في نفسك مزيان. غادي تفاجئ الناس بزاف بالتطورات اللي عندك الحمد لله. عندك واحد الامور ايجابيه، عندك واحد الامور ايجابيه غتبان لك ان شاء الله فلوس جديده. عندك واحد التميز في المال. عندك شي اعداء اللي حاطينك في دماغهم غادي ان شاء الله غادي تطبرهم، هما كيفهموك غلط. انت بعض المرات تعيا، كتحس بالاعياء، ولكن بعض المرات غادي تستعد باش وغادي تنشط مزيان. غادي تنصح سمحولي، غادي ينشط الجسم ديالك مزيان. خصك توازن الامور بجديه، وخصك توازن هاد سميتو الامور اللي كتخدم فيهم، خصك توازنهم. كل حاجه دير في الوسط. خاصك هاد الفتره ما تتعبش راسك، وخاصك تهلا شويه في راسك. هاد الفترة فيها واحد الراحة ديال النفسية مزيان. غادي تنتصر على أمور كانت كتعاكسك. غادي توصل داكشي اللي نتا باغيه، وغادي ان شاء الله غادي تسعى. عندك واحد الطاقة تدخل عليك، غادي تخليك انك توصل لأحلامك اللي كنتي كتحلم بهم. عندك واحد الأمور إيجابية ان شاء الله، ولا عمل جديد ولا مع مشروع جديد. كتكون محتار في أمر الشريك، بحال كيعاملك معاملة جافة، ولكن الشريك كيبغيك. شتي بزاف ديال التعب من الناس كيظلموك بزاف، ولكن ان شاء الله غادي يكون عندك فترة ديال التعب، والناس اللي حواليك كيحسدوك، ولكن مولانا غيجيب لك الحق ديالك ان شاء الله. غادي يكبر بخاطرك، عندك واحد التطورات جديده وفتره زينه في حياتك. خاصك تركز على الامور اللي بغيتي تنجح فيها. البعض منكم حزين ومخنوق، كتحسوا انك عندك تعب في راسك، وعندك تعب في ظهرك، وعندك ارهاق. عندك ضيق في التنفس، ما كتقدش تنفس مزيان.
خصك تهتم بنفسك شوية. الطريق عندك ان شاء الله، عندك الطريق ديال السعادة مفتوحة. عندك واحد الحلم ان شاء الله غتحققه. عندك امور سلبية في حياتك ولكن انت راضي بها، انت واحد الانسان كترضى اللي مكتوبه لك. عندك عندك بزاف ديال الكلام كيتكلموا فيك بزاف، والسلبيات بزاف، وعندك حسد بزاف كيحسدوك. عندك عندك شي ناس ما باغيينكش توصل للاستقرار او سميتو تستقر في حياتك. ما خصكش تشوف الناس اللي كينتقدوك، شوف الناس اللي كيبغوك، اللي كينتقدوا اللي حوراهم. ما نركزش على الناس المنتقدين. انت غادي تحصل على شي مال وخا بزاف ديال التعب مريت به. عندك راحة نفسية، عندك امور ايجابية ان شاء الله تحققها. انت تخطيتي واحد الامور السلبية بزاف، لكن ان شاء الله ان شاء الله غادي تجي الطاقة الايجابية. خصك تفرح، خصك تفرح وتخلي حياتك كل شيء فيها فرح. واخا ما عنك عايش فواحد الفرحة، خاصك تحطها في راسك باش تعيشها. اي حاجة واخا مانك راضي عليها خصك دير سلبية رضا ايجابية. خاصك انت كتحلم انك تستحق اكثر منها، ولكن ان شاء الله غادي ان شاء الله داكشي كتستحقو غادي تجبر. هاد الفترة هادي كتشوف المسائل بشكل زين واوضح. عدتي كتحقق اهداف ديالك، في بزاف ديال المجال، يمكن مجال الحب ولا مجال العاطفة، وغادي تفك وكاين منكم غادي يفكوا التعلق. غادي تفك شي وحدين منكم غيفكوا التعلق بشي واحد من الماضي، ولا كاين منكم غيفكوا التعلق بالوظيفة، ولكن غادي تكون عندك امور زينه مزيان. وخصك دير الاستغفار وتذكر مولانا بزاف. وبهذا الشيء كنوعد الطاقه، وكنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، ومرحبا بكم وسهلا.